سلام الله سلام انطالت بالطيب ما تنطال على روس الرجال اللي رفيعات ما نازلها يا راشد لا تقول ان الزمن حمله وحمله ماله غلاك حدنا ناقف معك حتى نعدلها لكن بيض الرجال يهز راسه لين ياكلها يا ابن غازي ترى ما فيها عقده ما لها حلال لكن ان جات غلطه من مطاري ما تحمل الله يطول جداله ولا يسحي ما يطول جداله قوى في الماشية في دربها من تهم عطلها يسوق خياله في سد الخيال ولا يهل خياله لكن انت مواقفك القديمه لا تهم لها صوت نوع من الطيور الأربعة بريالة وخفت أرفع عصايا يا ولد غازي وجفلها كلام عياله قبل ما تبلغ الستين ما تقدر تعقلها والعرب تعرف مشاكلها على يسارق الماشي ولا يلمزح الخيال ترى الوقت لها والمحدن يجيك يقول لك زهلها وصلك الحرب يلي ما يوردها بدون حبال تخيلها كذا ولا بلا شي لا تخيلها
امشي في محل الضيق يا المحتال. وهذه بنت سيبها وهذه بنت غازلها. لكن انت تذرى واصطعه لا تجللها لكن